اللي مخلي هذا الشيء هذا ديال التدريس في الاونلاين هي الكورونا، خلات الناس بزز منهم يقراو في الاونلاين. يعني اللي ما كانش كيسمع ب Google Meet، Zoom ولا كيعرفها، الحاجة اللي خلاتهم انا بزز منهم يقراو اونلاين. والناس ولا مثلا ما نحتاجش نجي ندير مدرسه على قدها باش نقدر نقري. OK، نقدر نقري في الاونلاين، وديك الساعة الناس راه ماشي كتقرا في البلاصة اللي هي قريبه لها، كتقرا في البلاصة اللي هي غتعجبها وغتفهم وغتستافد منها، حيت ما بقاتش اهم حاجة هي انك فقط تمشي تحضر ودير بحال هكا وتقدر تجلس مع واحد ما عاجبكش كاع الحال انك تجلس وتشوف فيه. فتقدر انك انت تختار الناس اللي غادي تجلس وتشوف فيهم على حسب انت التوجه ديالك. يقدر انت تقرا عندي عاجبك الحال معايا، واحد اخر غير يقرا عندي ما عاجبوش الحال، donc غادي يمشي يقرا في بلاصة واحدة اخرى اللي غيعجبو فيها الحال وغيختارها اونلاين. من هنا لقدام هادشي اللي غيكون. يقدر انت هنايا بغيتي تقرا مثلا تاخذ شي ديبلوم في ميريكان كتقراه اونلاين، حيت اهم حاجة هي ديك الاستفاده، واش استفدتي، واش وصلتك المعلومه، واش المعلومة وصلتك بالطريقة الصحيحة. الا وصلتك المعلومة بالطريقة الصحيحة سير طبقها، هذا هو المهم. المهم هو النتيجة من بعد، ماشي مهم هو فين غتقرا.